Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que tout le monde va bien. Et bienvenue sur votre chaîne Biyad Mustafa, une chaîne qui est consacrée seulement aux mathématiques de lycée et de collège. Très bien. Alors, aujourd'hui, on va s'intéresser à une notion très importante dans le chapitre ordre dans R, c'est l'approximation. D'accord? هاد البارتي الله يرضي عليكم اللي كاينه في هاد الكور اللي تري امبورطونت وتيتحطوا فيها دي كيسيون في لي كونترول وغتبع معايا مزيان الله يرضي عليكم. On suppose que x il est compris entre a et b. Ça veut dire x هنا appartient à l'intervalle a b. باش تنعرفوا ياك؟ D'accord. Parfois تنهضروا على ce qu'on appelle l'amplitude. بالعربية تنسموه السعة، السعة ديال واحد المجال. Bien l'amplitude ديال واحد الانترفال. كيفاش تنحسبوا l'amplitude ديال الانترفال؟ و ce qu'on appelle aussi la longueur ديال هذاك الانترفال. طريقة سهلة، كناخذ هاد العدد، ديما العدد اللي كاين تيكون كبر من هذا. كناخذ هذا ناقص هذا. بي موان ا. و l'amplitude ديما تنهضر على واحد الانترفال اللي هو بورني. يعني هنا كاين عندنا اعداد، ماشي عندنا بلوس لانفيني ولا موان لانفيني. هادوك سو سون دي زانترفال كنسموهم نون بورني اللي فيهم موان لانفيني و بلوس لانفيني. داكوغ؟ اي انترفال فيه بلوس لانفيني ولا موان لانفيني كيتسمى انترفال نون بورني. مي الا كانوا عندنا اعداد هنا كنسموه انترفال بورني، نقدر نحسب ليه لامبليتود ديالو. اذا لي زانترفال بورني ديما نحسبوا لهم لامبليتود بهذا الشكل هذا. كنشد هذا العدد اللي كاين على اليمين ناقص هذا العدد اللي كاين على اليسار. بي موان ا. نوسيون اخرى عندها علاقه هي بالانترفال خصنا نكونوا عارفينها. لو سونتر ديال واحد الانترفال ا بي كنرمزو ليه بالسي. كيفاش تنحسبوه بهذا الشكل هذا؟ كندير لا سوم ديال هاد لي دو بورن ا بلس بي ونديفيزي باغ دو. داكوغ؟ عقلوا ليها. يكون عندك واحد لانترفال بورني وبغيت تلقى لو سونتر ديالو، كيفاش تنحسبوا لو سونتر ديال واحد لانترفال؟ ا بلس بي هذا زائد هذا ونقسم على جوج. داكوغ؟ تري بيان. Petit rappel sur valeur approchée par défaut et par excès. Supposons عندنا هاد l'encadrement x كبر من a وصار من b. هذا شنو تيتسمى؟ كيتسمى une valeur approchée ديال x, une valeur approchée par défaut de x à la précision. À quelle précision? À la précision هنا تنديرو l'amplitude ديال هذا شنو هو؟ b moins a. À la précision b moins a. La précision هنايا راه هي l'amplitude اللي هو b moins a. D'accord? Le nombre b هذا كتسمى valeur approchée par défaut وهذه valeur approchée par excès. b valeur approchée par excès de x à la précision, toujours la précision راه هي l'amplitude b moins a. b moins a. وهادشي نعقل عليه الله يرضي عليكم. داكوغ؟ نعطي اكزومبل. عندي مثلا اكس محصوره بين 0.5 وهنا 0.6. شنو غادي نقول على هادي؟ 0.6 راه هي une valeur approchée par excès. هادي par défaut هادي par excès. une valeur approchée de x par excès à la précision. Quelle précision؟ كناخذ هادي ناقص هادي. الا درت 0.6 ناقص 0.5 راه هي 0.1 اللي هي exactement 10 à la puissance moins 1. Donc يمكن لي نقول ان 0.6 est une valeur approchée de x, est une valeur approchée par excès de x à la précision, par exemple 10 à la puissance moins 1 ou bien tout simplement 0.1. وهذه شنو غنسميها؟ est une valeur approchée de x par défaut à la précision, toujours هذه ناقص هذه اللي هي 10 à la puissance moins 1. دونك هذه دي نوسيون شوم انا تندير ليهم رابيل. هاد العام تشوف واحد بروبريتي تري امبورطونط اللي هي هادي. ملي تكون عندنا لا فالابسول ديال x موان d انفيريور كال واحد r هنا سي ان نومبر بوزيتيف. هاد الكتابه هادي شنو تنقول على هاد العدد اللي كاين هنايا؟ انا ديما موان. هاد العدد d est une valeur approchée de quoi? est une valeur approchée de x كيكون d معروفه القيمه ديالو r معروفه القيمه ديالو. داكوغ؟ d حتى x ممكن تكون معروفه القيمه ديالها ماشي مشكل. d est une valeur approchée de x à la précision r. تنقولوا à la précision r ou bien à r près بحال
إما تنقولوا à la précision R ou bien à R près, de même chose, même signification. مثلا عندي x moins 1 sur 10 inférieur ou égal à مثلا la valeur absolue ديال هذه inférieur ou égal à 5. شنو نقول على هذه 1 sur 10 1 sur 10 est une valeur approchée de x à la précision 5. 1 sur 10 est une valeur approchée de x à la précision 5. عندي مثلا x moins 4 inférieur ou égal à 0,2. هاد 4 هادي شنو تنسميها est une valeur approchée de x à la précision 0,2 ou bien à 0,2 près. صافي نديرو طبقوا هادشي الله يرضي عليكم في واحد ليكزارسيس. خلي هادشي حدايا باش كلشي يبان قدامنا. ناخدو هنايا في ليكزارسيس شنو عندي سوا اكس ابارتيان ار اتوال ملي تنقول ار اتوال يعني ار اتوال شنو هي لي نومبر ريال بريفي دو زيرو. ملي تنشوف هاد ايطوال زيرو ما كاينش في هاد لونسومبل توجور في كاع لي زونسومبل عاد تشوف ايطوال صافي دير زيرو ما كاينش. اذا هنا صافي دير اكس تاع نومبر ريال نون نول وعطوني هاد الدوني لا valeur ديال x moins 1 inférieur strictement à 1 demi وقال لي montrer que 4 sur 3 est une valeur approchée de 1 sur x à 2 sur 3 près. انا ملي تنشوف الله يرضي عليكم بحال هاد الكيسيون كنمشي للوسخ ديالي كنشوف شنو طالبين مني هنايا. هاد الفخاز هادي كلها الا شفناها مزيان تتشبه لهاد الفخاز هادي كتشبه لهادي d est une valeur approchée de x à r près. D est une valeur approchée de x à R près. R هنايا 2 sur 3. Voilà. إذا هاد الكتابة نقدر نجي نكتبها بحال هكا. 4 est une valeur approchée de يعني 1 sur x moins 4 sur 3. Voilà. إلا قدرت أنا نوصل نبين هادي راني جاوبت على السؤال لأنه هاد الكتابة شنو تتعني؟ باش تكون عندها valeur absolue ويلا هضرت عليها. شي حاجه ناقص شي حاجه وهنا عندنا واحد نوم بوزيتيف شنو تنقول على هادي اللي كاين هنا هاد العدد هذا يتم فالور ابروشي ديال هذا داكوغ ا 2 sur 3 بخي. الا وصلت لهادي برهنت على هادي راه جاوبت على السؤال وهذا هو المطلوب مني انا دابا خصني ندير نمشي نبين هادي ملي نبين هادي نقول الوغ 4 sur 3 est une valeur approchée de 1 sur x à 2 sur 3 بخي وتنكون جاوبت على الكيسيون. كاين تنوصل لهنا لهذا الريزولت هادي كنكون وضعتها في الوسط ديالو خصني نوصل ليها. اذا هنا نقدر نمشي نفكر ندير لونكادرومون ديال هادشي اللي كاين اونتر لا فالور ابسولي 1 sur x moins 4 sur 3. اذا خاصني باش ندير لونكادرومون ديالي خصني بعدا نعرف لونكادرومون ديال x بعدا باش نقلب على لونكادرومون ديال لانفيرس ومن بعد ندير ناقص 4 على 3 ونكمل. انا عاطيني واحد الدوني اللي فيها اكس دونك انا نقدر نجبد لونكادرومون ديال اكس شنو نجي نكتب اون نحاول نقسم صافي باش لا ريبونس كتبوا هنا وهنا داكوغ دونك اون لا فالور ابسولي ديال اكس موان 1 انفيريور ستريكتومون 1 دومي. كاين عندنا واحد القاعده تقول لا كانت لا فالور ابسولي صغر من واحد عدد موجب هاد لينيغاليتي نقدروا نكتبوها سو فورم دان انكادرومون x moins 1 محصوره بين 1 على 2 ولوبوزي ديال 1 على 2 تنكونوا حيدنا لا فالور ابسولي. هذه قاعده عندنا. من بعد نزيد هنا 1 ونزيد هنا 1 ونزيد هنا علاش نزيد 1 باش ناقص 1 تحيد يبقى لي لونكادرومون ديال x. الا زدت انا 1 مشى مع ناقص 1 هنا نزيدو 1 هي 1 على 2 زائد 1 وهنا ناقص 1 على 2 زائد 1 x. هنا نحسب هادشي توحد المقام عرفان 2 على 2 تولي عندي 3 على 2 ياك. هنا عاوتاني 2 على 2 ناقص 1 دونك تولي عندي 1 على 2. من بعد شنو ندير لانفيرس المقلوب ديال x. الا درت المقلوب ديال x ساشون كو هادو راه سون دو نومبر بوزيتيف الا درت لانفيرس ندير لانفيرس ديال هذا ولانفيرس ديال هذا غير هو لانفيرس ديال هذا ما تنكتبوش هنا تنكتبو في الجهه الاخرى 2 sur 3 ولانفيرس ديال 1 دومي راه هو 2 تنكتبو في الجهه الاخرى. عقل على هادشي لانه كاين اللي تينساو تيخلي لانفيرس ديال هذا تيكتبو هنايا مزيان. دابا لقيت لونكادرومون ديال 1 sur x 1 sur x نديرها موان 4 sur 3 موان 4 sur 3 لانه على فين خصني نوصل لهاد النتيجه نقص هنا 4 على 3 ونقص هنا 4 على 3 وهنا ناقص دونك اش ندير 1 sur x moins 4 sur 3 هنا عاوتاني 2 moins 4 sur 3 وهنا عاوتاني
2 sur 3 moins 1 sur moins 4 sur 3. غادي نحسب هادي 1 sur x moins 4 sur 3 غادي تبقى هنا ديجا المقام عندي نفس المقام 3 2 moins 4 سي moins 2 مزيان. هنا نديرو توحيد المقام تولي هنا 6 على 3 و 6 ناقص 4 هي 2 على 3. هاد الكتابة هادي شوف 2 على 3 وهنا لوبوزي ديال 2 على 3. هاد الكتابة راه عندي الحق نكتبها هاك 1 sur x moins 4 sur 3 inférieur à 2 sur 3. إذا أنا وصلت لهداك الشيء اللي خصني نوصل ليه. هنا سي با غاف أنه تكون عندنا هنا قطعا ولا إيكال ماشي مشكل. هنا خرجت ليا ستريكتومون ماشي مشكل. إذا ملي تنوصل لهاد النتيجة شنو تنجي نكتب هنايا؟ Alors 4 sur 3 est une valeur approchée de 1 sur x à 2 sur 3 près. تنكون جاوبت على السؤال. هذه راه كيسيون تتحط بزاف في لي كونطرول. دونك الله يرضي عليكم تري فاسيل ما نضيعوهاش. ناخذ واحد ليكزارسيس اخر. اكزارسيس 2 واحد ليكزارسيس فيه بزاف لي كيسيون. انا مشيت لواحد الكيسيون هي اللي تتهمني في هذه الفقره هذه. نفترضوا عندنا هاد الدوني هذه ولا نفترض مثلا في واحد الكيسيون جاوبت على هادشي وهادشي اللي كان هذا غير اكزارسيس مقتطف من واحد ليكزارسيس. هذه ديجا جاوبنا عليها في واحد الكيسيون افيك اكس هذه صحيحه بور اكس سيبيريور يوغال 1 يعني اكس كينتمي للانترفال 1 بلس انفيني. داكور. الكيسيون هي مونطري كو 1 sur 10 en fait هاد الكيسيون اللي كانت في التمرين كانت ديدوير كو 1 sur 10 est une valeur approchée sachant que راه عندنا هاد الكتابه هادي est une valeur approchée par excès du nombre voilà à 1 sur 30 près. Très bien. إذا هنا شنو خصني نبين أنا هنا؟ فوالا. هنا في الحقيقة شنو خصني نبين؟ خاص نجي نكتب هنا لا ريبونس بحال بغا يقول ليا أنه هذاك غاسين 1,2 خاص هنايا فوالا valeur approchée par x دونك غتكون هنا 1 sur 10 وهنا على الله شنو غادي يكون وعطوني لا بريسيزيون بحال قال لي ا لا بريسيزيون 1 sur 30. هاد لا بريسيزيون راه هي في الحقيقه هي لومبليتود يعني الا خديتي هذا ناقص هذاك الشيء اللي يخرج لك ناقص تخرج لنا 1 sur 30. اذا انا شنو خصني ندير باش نجاوب على هذا السؤال؟ خاصني نمشي نوصل لهاد لونكادرمون خصني نلقى الغاسين ديال 1,2 صغر من 1 sur 10 باش نقولها 1 sur 10 سي اون فالور ابروشي باغ اكس يكون قال لي باغ ديفو خاص هاد الفالور تكون هنايا في هاد البلاصه وهاد البريسيزيون تتحدد لي لامبليتود خاصني ملي ندير هاد العدد ناقص هذا خصني نلقى اكزاكتومون 1 sur 30. فوالا. لا كيسيون كيف قلت لكم راه هاد الكيسيون غير مقتطف من واحد التمرين في الحقيقه كانت ديدوير وقبل من هاد الكيسيون كانت عندنا ديجا واحد الكيسيون وجاوبنا على هاد الشيء. دونك كيفاش انا انطلاقا من هاد النتيجه نقدر نلقى هاد لونكادرومون هادي غاسين ديال شي حاجه؟ ديجا هنا عندنا واحد لونكادرومون ديال الغاسين ديال هاد التعبير هذا. دونك شنو غادي ندير انا؟ نحاول نشوف شنو هي القيمه اللي نعطي لاكس باش هادشي اللي كاين هنا لداخل يولي اكزاكتومون 1,2. داكوغ. دونك كاين اللي تيبقى كل مره تيجرب يعطي اكس قيمه حتى كيوصل من بعد ملي تيحسب كيلقى 1,2 وكاين اللي تيجي ديريكتومون. حنا بغينا هادشي كامل يكون تيساوي 1,2 كيجي يدير 1 بلس 1 sur x ايكالا 1,2 تيحل هاد المعادله وتيلقى اكس. واحد نحولها لجهه الاخرى تولي 1 sur x ايكالا 1,2 moins 1 يعني تولي 1 sur x ايكالا 0,2. هي بخي هنا بحال عندنا 0,2 على 1 نشد هادي نضربها في هادي وهادي في هادي دونك غتولي x في هادي تولي 0,2 x 1 fois c'est 1 x égale à 1 sur 0,2. إلا درتي الكالكولاتريس تخرج لك ديريكتومون 5. ما بغيتش دير الكالكولاتريس ضرب هنا في 10 وهنا في 10 باش تحيد هاد الفيرغول تولي 10 sur 2 et 10 sur 2 c'est 5. فوالا حنا لقينا اكس شنو غادي نعطوها. هادشي تقدر ديرو غير في الوسخ ديالك ومن الاحسن ديرو غير في الوسخ. شنو غادي تجي دير هنايا؟ اون 1 quel que soit
Alors, on a 1 plus 1 sur 3x inférieur ou égal à racine de 1 plus 1 sur x. هادشي كامل pour x كبر من 1. اشنو نديرو حنايا؟ on prend x لقينا x غنعطوها 5 باش تولي هادشي اللي كاين لداخل يولي راسين 1.2 x égale 5. ممكن ناخدو x égale 5 لانه هاد لونكادرمون راه صحيح الا كان x كبر من 1. 5 راه كاينه في لانترفال 1 بلس لانفيني، يعني ما ناخدش شي قيمه ما كاينش في هاد لانترفال. حنا ديجا لقينا 5 بهاد المعادله. داكوغ، هادشي اللي كاين شنو غادي يولي؟ l'encadrement devient تنهضر على l'encadrement هادي. دونك لا ريبونس نكتب on a et on prend x égale 5. دونك شنو يولي عندي هنايا؟ شوف شنو غادي يولي عندنا الله يرضي عليك. هنا غتولي عندنا 1 plus 1 sur 3 fois 5 c'est 15. وهنا غتولي عندنا راسين 1.2. والجهة الأخرى تولي عندنا 1 plus هنا 2 fois 5 c'est 10 تولي 1 sur 10. Par la suite شنو يولي عندنا هنا؟ راسين ديال 1.2. هنا توحيد المقام تولي 15 sur 15 تولي 16 sur 15. وهنايا شنو تولي 10 sur 10 دونك غتولي 11 sur 10. دونك راني وصلت لهداك الشيء اللي بغيت. هادي الريزولتا اللي كنت باغي نوصل، ان هنا تكون عندي 11 sur 10. ها هي 11 sur 10 راسين 1.2 ها هي فين هي. وكان هاد العدد ما عطوناش عليه شي فكره في الكيسيون، غير هو خاص ملي ندير هذا ناقص هذا نحسب لومبليتود، خاصني نلقى اكزاكتومون هو هاد البريسيزيون اللي عطوني انا هنايا، هو هاد العدد اللي كاين هنايا. دونك انا لقيت هادشي. دونك شنقول؟ الوغ 11 sur 10 نحسبو بعدا لومبليتود. بعدا l'amplitude de cet intervalle, ou l'amplitude de 16 sur 15 11 sur 10 et نحسبوا هاد l'amplitude هذا ندير 11 sur 10 moins 16 sur 15 غادي يكون مقام واحد هو هنايا 30. هنا نضرب في 3 فوق في 3 تولي 33. هنا في جوج باش تولي 30. هنا تولي 33 ناقص 32 هي واحد. دونك لومبليتود هو هادشي اللي طالب منا هنايا. دونك دابا نرجعو تاع الكيسيون شنو نجي نكتب هنايا؟ الوغ 11 sur 10 صافي. دونك 11 sur 10 et la valeur approchée par excès de ديال racine 1.2 à quoi? À 1 sur 30 près. Autant qu'on joue à la question. Donc, chers élèves, merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.